بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اهله وصحبه وسلم. النهارده هنعمل مع بعض الفشار. انا هعمله معاكم النهارده بكذا طعم. الاطعام دي انا بشتريها من عند العطار. اشتري انت الطعم اللي انت تحبيه. ده معايا كاتشب ومعايا شطه ومعايا كمان كباب ومعايا هنا بالجبنه اهو. انا جبت ربع كيلو ذره فشار. حطيت حله على النار، هسيبها تسخن وهحط فيها حوالي نص كوبايه زيت. هسيب الزيت يسخن عشان ما يغيبش الفشار ما يغيبش معايا على النار ويبوظ من معايا. هحط واحده اجربها اهي. لما الاقيها طرقعت هحط انا كميه الفشار. انا هعمل انا معاكم النهارده الربع كيلو كله علشان هعمل كذا طعم معاكم. هحط انا معلقتين ملح صغيرين وهقلبهم في بعض وبعد كده هغطيهم. انا بعلي النار وبعد كده بهديها. ده كده الفشار بتاعها اهو. اعملي انت الاطعام اللي انت حباها، وفي اللي بيعمل كمان بالشوكولاته وفي اللي بيعمل بالاطعام تانية. دي الزبده انا مسيحاها مسخناها بس. هاخد انا شويه صغيرين، هحط حوالي معلقتين زبده. وبعد كده الطعم اللي انت عايزاه بتاخدي انت حوالي معلقتين وبتقلبيه لغايه ما بيشرب اللون. ده كده لون معايا اهو. ده كده بالجبنه. بعد كده انا هعمل طعم كمان. هتحط حوالي معلقتين او 3 من الزبده. لو ما انتش عندك زبده ممكن تعملي بسمنه او بزيت تاني، بس الزبده بتديله طعم حلو مع الطعم اللي انت بتحطيه. ده شطه اهي. انت بتقلبيه لغايه ما يديك اللون والطعم زي الجاهز. طبعا احنا في الشتاء بنحب المسليات، فاسهل حاجه بالنسبه لنا الفشار انت بتعمليه. ولو فضل عندك انت ممكن تحطيه انت في الكيس وتربطي عليه وهو ما بيجرالوش حاجه. اعملي طعم واحد. انا عامله معاكم النهارده كذا طعم. انا عملت معاكم 4 اطعام وواحد حطها انا ساده. بتقلبيه لغايه ما يديك اللون اهو. طعمه زي الجاهز. دي الكميات اللي انا عملتها بالجبنه والكاتشب. وده الساده اهو. وده بالشطه. وده بالكباب. يا ريت اللي اول مره يشوف قناتي يعمل لي اشتراك ولايك ويفعل الجرس عشان يوصلكم منه كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.